کانفرنس افتتاح آغاز د قرآن کریم تلاوت نکو. ابتدائی تلاوت د پارا دعوت ورکوم قاری عاسم رھان صاحب تا چاغرا شو دی با برکت کانفرنس آغاز د قرآن کریم تلاوت نو دی قاری عاسم رھان صاحب. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم.